لو تعلقتي بزوجك لا تتعذبي بزوجك، لو تعلقتي بأولادك والله لا تتعذبي بيهم. ما ينفعش انك تتعلق بأي حد وأي مخلوق خلقه ربنا إطلاقا في الحياة الدنيا. من تعلق قلبه بحب أحد سوى الله عذب به. حتى لو مراتي، حتى لو مراتك، حتى لو جوزك، حتى لو عيالك كمان، هتتبهدلي وما انتش هتشوفي أبدا ذرة سعادة طول ما انت متعلقة بيهم. ربنا بيقول يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. شوف بقى الآية اللي بعدها ربنا قال إيه؟ إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فزي ما قلت لك، ولادك ما تتعلقش بيهم، مراتك ما تتعلقش بحد. اللي بيتعلق بحد وأي مخلوق هيتعذب بيه، لأن احنا هنا في الدنيا، والدنيا ربنا كتب عليها الفراق. كلنا هنسيب بعض في يوم من الأيام. والدليل سيدنا محمد لما مات ابنه عبد الله، وبعد كده القاسم، وبعد كده إبراهيم، وبعد كده أولاده البنات، وبعد كده خديجة وعمه. إيه ده؟ هي الدنيا كده. فما ينفعش تتعلق بحد، لأنه لو ما يجي فرقك الشخص ده انت هتشوف عذاب انت عمرك ما شفته في حياتك. فخد بالك، التعلق بالأولاد والأموال والزوجة خراب بيوت.